واش اخباركم كاين اللي كيخدم عام كامل في يوتيوب باش يحقق الشروط، ومن بعد ما كيتحققوا ليه الشروط ما كتقبلش ليه la chaîne ديالو في المراجعه. غير باش نكونوا متفقين واحد الحاجه، بالنسبة لتحقيق الشروط وال monétisation راه ماشي هي 1000 ساعه، 1000 مشترك و4000 ساعه، لا، راه هي المحتوى ديالك كيفاش داير، en plus السوايع ديالك واش حقيقيين ولا ماشي حقيقيين، واش organique ولا ماشي organique، واستراتيجي باش تخدموا هذوك السوايع واش زدتيهم نتايا واش غيكونوا vraiment organiques وتزادوا معهم حتى المشاهدات. وهذا الشيء كامل الا غلطتي يعني في حاجة بسيطه، فراه خطا بسيط كيتسبب لك في الحذف ديال القناة ديالك نهائيا. في حين انه كاينه بوستلاكس اللي كتمشي معاك étape par étape، كتشوف معاك المحتوى ديال la chaîne ديالك بعدا قبل ما نبداو معاك السوايع ديال يوتيوب 4000 ساعة و 1000 مشترك. كنشوفوا la chaîne بعدا ديالك واش active. هادشي كنعرفوا من بعد ما كتعطينا ال lien ديال la chaîne ديالك كندخلوا نشوفوها. فاذا كانت la chaîne active راه كنبداو الخدمة عليها، يعني كيكون السوايع ديالنا اللي كتزيدهم هذيك الساعة كيكونوا actifs حتى هما organiques، يعني مقبولين من طرف يوتيوب. وهادشي كامل تقدروا تشوفوا في les reels اللي كانوا دازوا قبل. en plus ان هذوك الساعات كنخدموا على la chaîne ديالكم كيتزادوا معاهم حتى المشاهدات. يعني هادشي باش كيبين ان السوايع ديالنا حقيقيين ماشي روبو، ماشي داكشي باش كيخدموا الناس اخرين. الله اعلم، الله يسهل على كل واحد كيخدم مزيان. هذوك اللي ما كيخدموش مزيان حنا ضدهم بطبيعة الحال، ماشي معاهم. هذا هو اللي كاين. alors باختصار بعجاله، عندك chaîne يوتيوب باش تحقق لها الشروط، بغيتي 4000 ساعه، 1000 مشترك، كيكونوا بعض المرات les promos، تواصل معنا، عطينا la chaîne ديالك نشوفوها ومرحبا بك. في حين انه كاينين الناس مثلا كيكونوا ما باغيش يتمحنوا يضربوا التماره كامله، كيبغيو يعني من الاول يبداو بداية موفقة بلا ما يضربوا التماره كاملة، يضرب 4000 ساعة، 1000 مشترك، وقاد قناة وحط الفيديوهات الى اخره. فراه كنوفروا قنوات اللي كيكونوا déjà مفعلين، يعني déjà فيهم الشروط ومدفوعين لليوتيوب ومقبولين في monétisation، يعني كتشدهم انت موجودين، حنا اللي كنقوموا بالتحويل الملكية ديالهم ليك نتايا. en plus هادشي كامل كيدار في 24 ساعه، غير كيبقى واحد 7 ايام مورا هذيك 24 ساعه، كدوز واحد 7 ايام باش كتولي الملكية ديالك ملكية اساسيه، يعني الايميل ديالك كيولي عنده ملكية ديال ال owner، ديال المالك للقناة اساسي، ماشي مالك ثانوي. هذا باش نوضح لكم. alors باختصار بوستلاكس الرقم واحد بفضل الله تعالى وبفضل المجهودات ديالنا والثقة ديالكم فينا bien sûr. اللي خاصو اي حاجة يتواصل معنا، فرحنا ما نبخلوش عليكم باي معلومه، واي حاجة فيها الخير ليكم ولينا راه داكشي اللي بغينا. الله يسخر الامور.